مو قلت لكم اغلب رفقاتي شباب، هدول بزبط معهم كتير هيك، عرفتي؟ يعني دائما بحس حالي جعفر او احمد معهم، ما بحس حالي بنوته. فانه هن كانوا بموضوع السيارات، وانا كتير كنت حب انه مثلا ايه شو هي، ايه شو هي، اتعلم وهيك. فلما اجى موضوع ال social media، اجى خيي الكبير قال لي شو رايك انت بما انك بتحبي ال social media، وانا كنت كتير حابة اكون مذيعه، بس هون ما كان عندي المجال لانه لهجت انه sorry، ال language تبعي ال English كتير اقوى من العربي، فكنت بدي بال English وهون ما في عندي. قال لي بتحبي تكوني مذيعه، بتحبي ال social media، قدمي سيارات، بس قدميها بالعربي لانه قليل ما في بنات عم بيقدموا بالعربي. صح. وباللهجه السورية. طبعاً. انا بحب لهجتي كتير. فلما قبل ما فوت لكن ما كنت خايفة، بس كنت عرفانة حيجيني انتقادات كتير يعني، ف I didn't care يعني، عادي، it's fine، رح تصير. على فكرة باللي بده يفوت بمجال ال social media انه ما يهمه شو ما كان يكون.